كلنا سمعنا عن شات جي بي تي وسمعنا عن الثورة اللي حققها في مجال الذكاء الاصطناعي، لكن ازاي ممكن يكون مفيد لينا وازاي نستخدمه وايه الاستفادة اللي ممكن احصل عليها من استخدامي ليه، وهل هو بفلوس ولا مجاني، وهل يستاهل الفلوس اللي بتدفع فيه لو هو بفلوس، وايه حقيقة تطوره بالسرعة الكبيرة دي. في الفيديو ده هنتكلم مع بعض عن النسخة المجانية لشات جي بي تي والمعلومات اللي لازم تعرفها بخصوص اخر الاصدارات ليه واهم الاستخدامات اللي ممكن تكون مفيدة ليك، وهنكشف عن استخدامات خرافية لشات جي بي تي ما كنتش تعرفها، استخدامات ممكن تغير حياتك او شغلك، منها كتير عمرك ما سمعت عنه ومنها اللي انت عارفه وما استخدمتهاش قبل كده او استخدمتها قبل كده. لو عايز تحقق اقصى استفادة من شات جي بي تي تابعنا للاخر، ويا ريت لو عندكم استخدامات تانية تشاركوها في الكومنتات. دي حلقة من مجموعة حلقات هنتكلم فيها عن شات جي بي تي واهم استخداماته، وهنبتدي بالنسخة المجانية. اهلا بيكم في قناة AI بالعربي، القناة اللي فيها بنتعلم ازاي ممكن نستخدم الذكاء الاصطناعي وادواته علشان نخلي حياتنا اسهل. اول حاجة هنعملها محتاجين نخش على الموقع بتاعهم اسمه chatgpt.com، ولو برضو دخلنا على chat.com هيوصلنا بنفس الموقع بتاع شات جي بي تي. اول حاجة هنعملها هنعمل ساين اب، وده عشان نسجل حساب جديد، وهتدخل الايميل بتاعك وهتدخل الباسورد بتاعتك بعد كده وهتعمل ساين اب. انا عندي اوريدي اكاونت فانا هخش اوريدي بالاكاونت بتاعي. تقدر كمان تسجل باستخدام جوجل اكاونت او مايكروسوفت اكاونت او حتى ابل اكاونت. بمجرد ما تعمل ساين اب هتخش على الصفحة الرئيسية لشات جي بي تي اللي فيها هتشوف شاشة زي كده بالظبط. اول جزء هنتكلم فيه هي خدمة النصوص، يعني مثلا ممكن اخليه يقرا ايميلات ويرد على ايميلات سواء كان بالعربي او بالانجليزي. انا هنا هكتب له سؤال وهقول له جملة الجرامر بتاعها مش مظبوط، she no went to the market، وهسأله بكل بساطة هل اللغة النحوية مظبوطة، وهيرد عليا ويقول لي she didn't go to the market، والجملة تحتاج إلى استخدام الفعل كذا الذي هو النفي لكذا مع الفعل الأساسي. ده أنا كمان ممكن أديله إيميل بالعربي أو بالإنجليزي وأقول له رد على الإيميل ده، وبعدين أستناه يرد عليا. هيكتب إيميل بالكامل ويقول لي فيه الرد بتاعه. ممكن أطلب منه كمان إن هو يترجمه للعربي، وفي الحالة دي هيترجمه للعربي زي ما انتوا شايفين كده هو بيترجم الميل بالكامل. وده اول استخدام ليه علشان نعرف ازاي نرد على الايميلات. ولو عندك كمية ايميلات كتير ممكن يساعدك في الرد على الايميلات سواء كان عربي او انجليزي، او ان هو يكشف لك عن الجملة وطريقة كتابتها النحوية سواء كانت عربي او انجليزي او حتى اي لغة تاني. كمان ممكن اطلب منه ان هو يترجم لي اي محتوى انا مش عارف معناه بالانجليزي او بالعربي، والترجمة بتاعته بتكون افضل من جوجل ترانسليت بكتير. وهنا انا قلت له ترجم هذا النص، وبعدين هحط له النص اللي المفروض ان هو يترجمه وهدوس انتر وهستنى ان هو يرد عليا، وهو رد عليا بالترجمة كاملة متكاملة. ولو لاحظتوا هو النصوص اللي المفروض مكتوب فيها بالانجليزي اللي ما ينفعش تترجم هو كتبها زي ما هي بالانجليزي. ممكن اقول له لخص لي كل اللي انت شايفه في نقاط محددة، فهكتب له لخص في نقاط محددة، وابتدى ان هو يلخص لي الموضوع بالكامل في نقاط معينة زي ما انتوا شايفين كده. وبناء على رده اقدر اديله تقييم سواء كان بالسلب او بالايجاب، او اخليه يعيد الترجمة، وفي نفس الوقت ممكن اخليه يستخدم موديلات تانية زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. ولو عايزه يقرا النص ممكن اخليه يقراه. ممكن كمان اخليه يشرح لي مصطلحات معقدة زي مثلا انا كتبت له ما هو البيتكوين وهستنى يرد عليا، وابتدى يشرح لي البيتكوين بالعربي زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. والرد بتاعه طويل شوية بس هو فيه تفاصيل كتير. ده انا ممكن كمان اخليه يكتب لي مقالة او يكتب لي الحلقة اللي انا بكلمكم عليها دلوقتي، فممكن اخليه يكتب لي الحلقة بتفاصيلها بكل بياناتها. فانا هنا هقول له اكتب لي محتوى لحلقة عن الذكاء الاصطناعي، وبرضه هيرد عليا ويقول لي تفاصيل الحلقة. الاهم من ده ان انا ممكن اخليه يكتب لي عقود، بس طبعا ما تثقش فيه بنسبة 100%، لازم تراجع وراه. وهقول لك كام تفصيلة تاني لازم تخلي بالك منهم في اخر الفيديو. مش بس كده، ده انت ممكن ترفع ملف وتسأله عن تفاصيل موجودة في الملف. ودي كانت لمحة بسيطة عن ازاي ممكن تستخدم شات جي بي تي في خدمة النصوص. تعالوا بقى بالنسبة للصور، هل ممكن نعمل من خلال الصور؟ بسهولة جدا. في النسخة المجانية تقدر تعمل صور. فانا هنا هطلب منه واقول له، قلت له عايز صورة عن كلب جولدن، وهو دلوقتي بيبتدي ينشئ عن كلب جولدن صورة تكون عامة. انا محددتلوش نوع الصورة، اذا كنت عايزها رياليستيك حقيقية يعني ولا كرتون ولا ايه، فهو افترض من عنده.
قيس على كده ان انت ممكن تخليه يعمل لك الصور اللي تخطر على بالك. اما في المجال التقني فهو شاطر جدا في المجال التقني. يعني مثلا لو قلت له انا عندي معادلة اكسل وعايز احسب المعادلات اللي تديني مجموعة الارقام دي او تديني اسمتها او تديني اي تفاصيل عنها، فانا ممكن بسهولة جدا اقول له انا عايز مجموع كل الخانات اللي موجودة عندي في مجال الاي. فانا هنا اهوت قلت له عايز مجموع مجال الاي في الاكسل، فهو اداني زي ما انتم شايفين المجموع بالكامل. ازاي؟ انا لو خدت دي وحطيتها في الاكسل هنا اهو هيديني مجموع الاي بالكامل، بس انا هنا اهوت ما حددتلوش من الى، فانا المفروض كنت احدد له من الى. فانا هنا اخدت الكود وهقول له اديني مجموع الاي، هعدل فيها تعديل بسيط وهيديني المجموع زي ما انتم شايفين. هو ببساطة جدا اداني المجموع بتاع ارقام معينة انا حددتها له بناء على الايكويشن او المعادلة اللي ادهاني شات جي بي تي. طبعا ده مثال بسيط جدا، بس انا عايزكم تستخدموه زي ما خيالكم يوديكم بالشكل اللي انتوا تشوفوه مناسب بالنسبة لكل استخدام. مش محتاج اقول لكم طبعا ان انا ممكن استخدمه في البرمجة زي ما انا عايز، فاقول له اكتب لي برنامج عن صفحة ويب سايت او اكتب لي برنامج عن آلة حاسبة، وهدوس انتر وهستنى ان هو يرد عليا، فهيبتدي يديني الكود بتاع برنامج بتاع الآلة الحاسبة. وانا لو خدت البرنامج دوت وابتديت اطبقه هيديني نفس النتيجة، وكمان بيشرح لي طريقة تشغيل الآلة الحاسبة بعد ما انزل البرنامج، وده الكود بتاعها. طبعا انا لو مبرمج جديد وعندي كود زي كده ممكن يكون عندي صعوبة في ان انا افهمه، فانا ممكن ببساطة اخد كل ده كوبي واقول له اشرح لي الكود ده وبرضه هيشرحه لي. ولو قابلت لي مشكلة في الكود ده وانا بطبقه ممكن بسهولة ارجع واسأله عن المشكلة اللي قابلتني وهيرد عليا ويقول لي تصحيح المشكلة ممكن يكون ازاي. ده انت لو الكمبيوتر بتاعك فيه مشكلة ممكن ترجع وتسأله ان هو تقول له عندي مشكلة في الجهاز ان مثلا الصوت مش شغال، وهيساعدك ويقول لك تمشي على خطوات معينة عشان تشغل الصوت. ويا سلام لو عايز تعمل محتوى عن وسائل التواصل الاجتماعي، او بمعنى اصح عايز تنشئ صور او تكتب فيسبوك بوست او تويتر بوست، فبسهولة جدا انا سألته ان هو وقلت له اكتب بوست عن الذكاء الاصطناعي لفيسبوك مع انشاء صورة، وهستناه يرد عليا، وفي لحظتها ابتدى يعمل الصورة، وهنشوف مع بعض التفاصيل بتاعة البوست. هيكتب بوست ويكون شكله عامل ازاي. ادي اول حاجة الصورة واليك البوست، وابتدى يديني الذكاء الاصطناعي بوابة المستقبل، وابتدى يديني تفاصيل الذكاء الاصطناعي. وده بوست صغير انا ممكن اخده واحطه على الفيسبوك بكل سهولة مع الصورة، وبكده اكون عملت بوست كامل باستخدام الذكاء الاصطناعي او شات جي بي تي. شوية تفاصيل لازم تعرفها، هو ان النسخة المجانية نسخة محدودة، يعني بيديك عدد معين من الرسائل في اليوم، بعد كده لازم تشتري النسخة المدفوعة. النسخة المدفوعة ب$20 وبتديك مميزات اكتر بكتير. بصراحة انا بنصح بيها جدا لانها احسن قيمة مقابل سعر، فيها بتحصل على مميزات تانية كتير هنتكلم عنها في فيديوهات تانية قريب. شوية تفاصيل كمان لازم نفهمها عن شات جي بي تي، هو ان كل ما كنت محدد في سؤالك كل ما كان هو كمان محدد في اجابته، فهتديله السؤال عام هيرد عليك الاجابة بشكل عام. حاجة تانية لازم تفهمها هو ان شات جي بي تي مش محدث بتواريخ النهاردة. يعني لو سألته مثلا وقلت له هل ترامب فاز مرة تاني ولا لا، ممكن ما يكونش عنده المعلومة لانه محتواه المدرب عليه لحد تاريخ معين، فهو مش ابديتد باخر التفاصيل اللي حصلت في العالم. لكن النسخة المدفوعة ممكن تلاقيها ابديتد بتفاصيل كتير حاصلة في العالم. حاول دايما تستخدم نطاق للمحادثة. يعني مثلا انا لو بعمل نشاط تسويقي، فبدل ما اقول له اديني بوست وخلاص، لا اقول له عايز انماط تسويقية للشركات الناجحة. ويا سلام لو قلت له عايزك تمثل انك كاتب محتوى محترف في مجال التسويق، او اعمل نفسك خبير تسويقي واديني تفاصيل عن كذا او كذا. كمان انا دايما برشح انك تخليه يسألك اسئلة ليها علاقة بالموضوع اللي انت بتتكلم فيه، فتقول له كمان ممكن تسألني اي سؤال علشان تديني الموضوع بشكل مفصل. الحاجة الاخيرة اللي عايز اقول لكم عليها هو ان شات جي بي تي على قد ما هو مفيد جدا، على قد ما هو ما عندوش ابتكار. يعني مش زي البني ادم عنده الحس الفكاهي والابتكار. وفي مواقع كتير قوي ممكن تعرف اذا كنت كاتب المحتوى ده من خلال شات جي بي تي ولا لا. وعلشان ما طولش عليكم في الفيديو ده، دي كانت بس بعض استخدامات شات جي بي تي اللي كتير منكم ممكن ما يكونش يعرف عنها حاجة.
استخدامات مبتكرة وكمان مفيدة ممكن تفيدك في حياتك اليومية وفي شغلك. وما تنساش لو عندك استخدامات تانية انا لسه ما ذكرتهاش او هذكرها في فيديوهات تانية شاركها معانا في التعليقات وانا هشرحها لكم في الفيديو اللي جاي. حابب افكركم ان عندنا في القناة بلاي ليست خاصة بتعليم ازاي تبني شات بوت زي شات جي بي تي ده بالظبط. وكمان لو عايز تبني شات بوت خاص زي شات جي بي تي يرد على العملاء بتوعك مدرب على المحتوى بتاع شركتك على الواتساب او الماسنجر او حتى على موقعك، هيساعدنا نساعدك. كل اللي عليك تعمله هو ان انت تتواصل معانا على الايميل اللي هسيبهولكوا في الديسكريبشن او تملى الفورم الموجودة تحت واحنا هنتواصل معاك. واستنونا في فيديو جديد هنتكلم فيه عن ادوات الذكاء الاصطناعي. واخيرا نتمنى ان انت تعمل لايك واشتراك في القناة عشان نكمل مع بعض رحلة الذكاء الاصطناعي. شكرا.